السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ صافا كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه. طبعا ودائما قناتي وقناتكم، لان ولات قناتكم وليتوا عائله ضمن هاد القناه. سمحوا لي الا سمعتوا شويه الصداع لان بنتي كاينه حدايا، فما تديوش. عرفتي علاش؟ لان الا دخلت للبيت ودخلت انا وخوتها كتبقى هي كتبكي فهي يا اما كتبغي كتسمعني، كتبغي يا اما خوتها حداها او لا انا حداها. دونك اليوم غادي نشارك معكم. دابا انايا كنت هاد لا فيديو نبغي نخلي كلشي حتى يتجمع عاد باش نشارك معكم الادوات وداكشي اللي خديت، ولكن ولادي قالوا لي والو ماما ديري لا فيديو دابا نشارك معكم الجزء الاول بيد ما نشري المقررات، حيتاش المكتبه ما غاد حتى الويكاند هذا وما غتحل المكتبه حتى نهار الاثنين. دونك هذا الجزء الاول غادي نمشي نشري المقررات ان شاء الله نهار الاثنين. ودابا غنوريكم شنو اللي خديت بالنسبه لا فورنيتور ديال الدفاتر والستيلويات والادوات وكل شيء. كي قلت لكم لا بارتي الاولى فغادي نتقاسم معكم. راه تبارك الله الادوات راه واخا زعما داك العام ضعنا شحال من حاجه في لي مانويال، ضعنا شحال من حاجه. بقات حاجه وحده اللي استفدت منها هما الشكاكر. داك العام خديت لهم المحفظات، خديتهم لهم يعني دو بون كاليتي وما قراوش بهم بزاف، قراو بهم 5 شهور ل 4 شهور ونص اللي قراو بها. فهاد العام ما غاديش ناخذهم ليهم، صبنتهم ونشرتهم في السطح. غادي يعاودوا يستعملوهم لانهم ما استعملوهمش 4 شهور، ماشي شي حاجه ولا 5 شهور ما استعملوهمش. كنت خديتهم لهم ب 450 درهم الوحده. دونك بالنسبه للاغلفه اللي انايا ولفت هو ماما مسكينه. انا فاش كنت صغيره كنت ديما ماما هي اللي كتغلف ليا كتوباتي، هي اللي كدير ليا المسائل كلها وكنجلس حداها كتعلمني شحال من حاجه. فمنها تعلمت وخديت ديك لا غوليف باش نديرها مع وليداتي. ودابا انا اللي كنتكلف كل عام من نهار وليداتي بداو كيقراو كل عام كنتكلف بالغلاف ديال هذا ديال الدفاتر وديال الكتوبه. دونك شريت هاد الاغلفه اللي هما ترونسبارون. حاجه اخرى انا شنو كندير؟ كنحط الورقه قدامي. تجيب لي معاد المجر اللي حدا راسي، جيب لي دوك الورق. كنحط المجر الثاني كنحط. انا غنوريكم شنو درت باش تفهموا مزيان كيفاش يعني شي بغات تستافد انا نوريها كيفاش دير باش تسهل عليها تقدا لا فورنيتور. كي قلت لكم كنغلف لهم الدفاتر بحال دابا الدفتر قالوا لي هذا دفتر ديال التطبيقات غلاف ازرق، فهمتوا؟ كنشد انا هذا كنكتب السميه الكنيه ولا سكولير شحال وكنغلفو، كندير ليتيكات وكنكتب سميه ولدي الولادي بجوج. دابا كندير لهم هادشي وكنحطو. وكان هذا غلاف بني دفتر التربيه الاسلاميه، كذلك كندير نفس الشيء وكنحطو. يعني كنصيفط لهم شكارتهم ناضيه، ماشي حتى كيمشيو عاد تيصاوبوا معاهم الاساتذه، لا، فانا كنصاوب معاهم كل شيء الا فوا. ما كنحتاج ما كنخليهمش يترونوا مساكن. كذلك لي مانويال انا غادي نوريكم ان شاء الله الطريقه في هذا الفيديو كيفاش كنغلف وكيفاش كنصاوبهم وكنلصق لي زيتيكات وكل شيء. بالنسبه للبنات هانتوما شوفوا شنو درت. هذه التقديه خلطت كل شيء على فوا. سمحوا لي غتسمعوا صوت بنتي، ولكن ما عندي ما ندير. اللي عنده الدراري صغار غادي يفهمني. بحال دابا انايا شديت هذا، بحال دابا هادي ديال ولدي الكبير. ولدي الكبير دابا راه في السادس. كنشد كنحسب شحال عندي من دفتر ديال 50 ورقه، لا عند ولدي الصغير ولا ولدي الكبير. كان بحال دابا عندي 12 دفتر في المجموع كامل. كنجي هنايا كنكتب 12 دفتر ديال 50 ورقه صغار. كنجي هنا كنكتب هادشي تنقول لكم المجموع تاع ولادي بجوج. 3 ديال الدفاتر ديال 100 ورقه صغار، 8 ديال الدفاتر ديال 200 ورقه كبار. يعني كناخذ هادشي هكا وعاد كنجي للدار وكنشد هادو اللي عطاوني المدرسه
وديك الساعه كنفرق وكل واحد كندير ليه الغلاف ديالو. نتمنى البنات تكونوا فهمتوني. هذه طريقه غتسهل عليكم كل شيء. فبالنسبه للاغلفه كذلك تنحسب شحال عندي في المجموع كامل. كندير عندي بالنسبه للاغلفه الصغار عندي واحد خضر، جوج زرق، واحد قهوي هي بني، جوج حمر، 3 بويض، 3 صفر، واحد موف، جوج رماديين وجوج اسود. هادو في المجموع كاملين ديال ولادي بجوج. تنشدهم عاوتاني وكنجي لهاد الورقه هادي وكنشوف هذا ديال 50 ورقه اللي بالغلاف الاسود ديالاش، وكنكتب على كلشي غنوريه لكم. غادي نتقاسم معكم غير دابا لا فورنيتور اللي خديت لوليداتي. ها نتوما غيجي ولدي تا هو حدايا باش قال لك هاد لا فيديو نبداوها اليوم. حنا غنبداوها اليوم. يلا البنات على بركه الله. كي قلت لكم خديت هادو ديال باش غادي نغلف لي مانويل، وغادي نوريكم الطريقه السهله اللي كنغلف بها انايا. بالنسبه وكناخذ البنات بزايد، بحال دابا هما خرجوا لي 12 للدفتر، انا كناخذ 14 ولا 15 وكنخليهم عندي ككل عام. بحال دابا هادو الدفاتر اللي هما ديال 50 ورقه، ها هما شحال عندي هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عندي 10 وانا طلبوا لي 12. انا ما خديتش 12، خديت 14 ولا مع 15 اللي هز راجلي. علاش؟ حيت كيجيو عندي في وسط العام وكيقولوا لي ماما راه تقاد لينا دفتر ولا هذا، دونك في عوض باش يخصني انا كناخذ بزايد. الادوات كلهم كناخذهم بزايد، كنصيفط لهم داكشي اللي غيتصيفط للمدرسه، وكنخلي واحد السويك عندي جامعه فيه الاقلام بزايد، ستيلويات بزايد، البلونكو بزايد، الالوان بزايد. علاش؟ في وسط العام راكم عارفين الدراري كيودروا، دونك جو سوي اوبليجي باش انني ندير هاد الطريقه. دونك الدفاتر الصغار ها هما خديتهم. خديت هاد لا كاليتي هادي. المهم انا حنت مشيت تقديت المونه من مرجان، فحتى لا فورنيتور خديتها من مرجان. انا المكتبات اللي كنعطيهم كاين اللي كيعطيني كاليتي خايبه، كاين اللي كيعطيني كاليتي زوينه. المهم باش ما نوقعش في داك المشكل وباش ما ينساش ليا شي حاجه، كي قلت لكم كنشد ورقه وستيلو وكنقيد كنرتب داكشي اللي عندي، وكنمشي انا براسي اللي كنهز وكنهز لهم طبيعه الحال احسن ماركه. علاش؟ حيت قلت لكم عرفتوا الوليدات الصغار كيخسروا الحاجه، ف دو بريفيرونس يقول لك المشطر كيتعشى 2 مرات، فما بغيتش ندير ديك الطريقه. الحاجه اللي غنخسرها دابا ونعاود تخسر لهم نعاود نخسر فيها، لو ما كناخذ دقه واحده. خديت لهم هاد لا كاليتي هادي، شفتوها؟ هذا سي اون بلاستيك. خديت لهم اللوطان طالبين ليا جوج، واحد لولدي الكبير وواحد لولدي الصغير، فخديت هذا داير ب 24 درهم. هذا هو اللي خديت لهم. بالنسبه للستيلويات انايا جو بريفير انهم ستيلو بيك احسن ستيلو، واخا ما عرفت شنو نشريو. انا ولدي الكبير كيحماق على ستيلو بيك، فخديت لهم ستيلو بيك. بلاتي تبدا المدرسه غادي يولي بحال واحد العام اللي جا على ستيلويات. فوق ما كيجي جدو من مراكش يقول ليه باش جي بغيت ستيلويات. ودوك ستيلويات بشحال نتوما من الاخر 500 ريال الواحد. كيمشي مسكين كيشري ليه الاحمر الاخضر كيشريهم ليه كاملين باش هو يمشي ويديهم مع صحابو وداكشي. فخديت كي قلت لكم جوج باكيات. غادي نعطيهم باكيه غنقسمها على جوج، هما طالبين ليهم زرق وخضر واسود. فهذه غتبقى في السويق اللي غيبقى عندي في الدار، وهذه غادي نصيفطها معاهم غنقسمها على جوج. غنحيد ستيلو احمر. كذلك بالنسبه لاقلام الرصاص انا كناخذ لهم فابر كاستيل. فابر كاستيل احسن ماركه في الادوات واروعها اللي انا كنت كبرت بها واللي كانوا كيشريو ليا والدي. الحمد لله ما حرمونا من حتى شي حاجه. وهكا ان شاء الله كي قلت لكم كناخذوا لا غوليف، لا انا ولا راجلي ان شاء الله الله يعطينا غير باش نكونوا مع وليداتنا. واخا الوقت تزيرات دابا، الله يحسن العوان، الله يفك على كل واحد والله يسر لكل واحد باش يقري وليداتو. راه كلنا مزيرين، راه ماشي غير هذا، ولكن راه حنا كنعافروا باش اننا نكونوا مع وليداتنا ونقريوهم احسن قرايه. راه لا بلوبار بادي هذا العام غير بالكريديات وبهذا، ولكن الحمد لله حنا المدارس داروا معنا واحد التسهيلات زوينه. اللي ما عندوش دابا كيحط شيك، واللي فهمتوا واش بغيت نقول لكم راه الاغلبيه ديال المدارس كيديروا بحال ما هكاك.
ف هذا الشيء ضروري منه. وانايا بالنسبه لولادي عمر ليهم باباهم واحد الورقه اللي غادي تمشي للوزاره. اون بريفيري ان القرايه تكون حضوريه ما تكونش عن بعد. ما نكذبش عليكم تكرفست معاهم داك العام. هانتوما كتشوفوا اختهم ما غتخليناش نقراو، سمعوا صوتها هي دابا راه خارج العقل تماك حيت حنا جالسين هنا بلا بها. فكي قلت لكم ضروري انني تضطريت اني نصيفطهم، ولكن وقفت على لي بريكوسيون اللي واخدينها المدرسه. فالمدرسه مدرسه كبيره تبارك الله. راكم عارفين دوك المدارس القدام هما مدرسه سانت مارغريت. المدارس القدام ديال ليسور كلهم عندهم داك البني كبير والبني قديم. فالمدرسه كبيره سمحت لهم الوزاره انهم يديروا التوقيت اللي هو عادي من 8 ل 4. باغ كونطخ المدارس اللي هما صغيره داروا لهم يقروا بالتناوب. هادشي اللي خلاني انني نخلي وليداتي يعني كاين ليسباس، يعني كاين هذاك التباعد غادي يكون ما بين طبله وطبله، وعاد زياده الاقسام في عوض باش يكونوا جوج الافواج ولا ثلاثه غادي يوليو 4 ولا 5. داكشي اللي بغيت يعني لي بريكوسيون ديالهم واخدينها. عاد في الدخله غادي يكون الا جا هو بالوليد بالكمامه فغادي تبدل ليه الكمامه حدا الباب، وغادي يعطيوهم معقم حدا الباب. وعاد باش شي يقول ليه المهم غيتعقموا الاساتذه وغيتعقموا الوليدات. حاجه اخرى عاوتاني لو ترونسبور ما كاينش، غادي نديهم انايا اولا باباهم. حاجه اخرى عاوتاني بالنسبه لي بارون، كنا حنا كندخلوا كنقلبوا على وليداتنا باش كيجيو عندنا ونخرجوهم. لا غادي تحلوا دابا جوج بيبان، واحد من الباب اللوراني كي قلت لكم مدرسه كبيره، وواحد من الباب القدامي. فممنوع ان الوليدات ان لي بارون يدخلوا عند وليداتهم باش ياخذوهم. فهما غادي يخرجوا عندنا غادي يصيفطوهم لينا. هذا بالنسبه لا ريكرياسيون ما غاديش تكون. كانوا كيديروا باش يخرجوا كيتنفسوا الوليدات ديك 15 دقيقه نو. فغادي يديروا دي زاكتيفيتي في الوقيته ديال لا ريكرياسيون اللي هي الاستراحه. غادي يديروا لي زاكتيفيتي حيفا باش يبقاو محافظين على التباعد، لان الا داروا لا ريكرياسيون بحال ما داروا والو، يعني تباعد في القسم ومني يديروا الاستراحه راه غيتجمعوا الوليدات. دونك غيخليو ديك ما بين طبله وطبله ان اسباس، وغادي يبقاو حتى في الغداء وقيته الغداء ديالهم وقيته ديال الاستراحه كذلك. غادي يدخلوا لهم دي زاكتيفيتي في ديك الوقيته باش ينشطوا وليدهم يشوفوا شنو غادي يديروا لهم باش الاولاد ما يتقاربوش مع بعضياتهم، ونتمنوا ان شاء الله خير. خديت لهم البنات جوج ديال الاقلام الرصاص. هذه غتمشي لبيت الخزين، انا ديما ستوك ما عنديش كلشي كندير فيه ستوك. وهذه غنقسمها لهم بجوج. بالنسبه لهادو خديت لهم هادو المساحات ديال سميتو لاغدواز. فوالا ولدي كيعاوني. هادو خديت لهم جوج من هادو. المهم تنوريكم الاخرى. المهم ها هما جوج ديالهم غادي يمشيو لهنايا. خديت ليهم ملونات. غتقولوا لي علاش خديت لهم ملونات الشمع. انا نشرح لكم. داك العام البنات ودائر وكسائر الاعوام كناخذ لهم الملونات نيت فابر كاستيل، ولكن الاخرين اللي كيتنجروا. ولدي الصغير كيضر المنجاره بطبيعه الحال، كنجي كيحتاج الملون في القسم ما كيلقاش المنجاره وكيلقى القلم ما منجورش، الوغ كيطيح في واحد المشكل. انا بوغ ايفيتي هاد لو بروبليم هذا جي ديسيدي انني نشري لهم ملونات ديال الشمع. كانت المنجره او لا ما كانش فراهم كاينين، هادو ما كيحتاجوش يتنجروا. سي بور سا علاش انايا درت هاد المساله. خديت لهم البنات قلت لكم جوج، واحد لخوه وواحد المهدي واحد المعاد. ها هما الله يحسن لي ولي عنده جوج وثلاثه وربعه. الله يثبتنا والله يكون معنا ان شاء الله في هذه الانطلاقه، وتكون انطلاقه موفقه باذن الله.
هادو اللوحات خديتهم فيهم ديجا لو فوتر ديالهم، مي هادو غيمشيو لو ستوك. الا سالاو هادوك غادي يجيو يلقاو هادوك. بحال داك العام راه كنوصل انا حتى ل10 مع ولدي الكبير، كنوصل حتى ل10 ديال لي فوتر في العام. خديت لهم كذلك لي فوتر فابر كاستيل، ها هما جوج احسن ما كاين في لي فوتر. هما هادو البنات الا لقيتو تشريوهم راه زوينين، يعني عن تجربه. بالنسبه للدفاتر الكبار طالبين ليا تنهضر لكم دابا بالمجموع ديال ولادي بجوج، طالبين ليا 8. ها هما شوفوا دابا هادشي شحال كتير، وباقي لي مانيوال وباقي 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 وباقي. هذا طالبينو ولدي ديال 300 ورقه، خديت ليها. راه الكتوبه البنات زوينين في مرجان الا بغيتو تمشيو. هذا ديالاش هذا ولكن غلطنا فيها ولدي. طالبين لك ورقه بيضاء، لا ماشي ورقه بيضاء، ورقه مسطره. طالبين ليه لي كاغو الكبار ماشي لي كاغو الصغار. دونك غادي نمشي نعاود نشري واحد اخر، هذا غادي يبقى عندي. هادو الدفاتر ديال 100 ورقه، ها هما هادوك اللي زدت على الاولانيين شفتوهم، ها هما وحدين اخرين هادو غيمشيو للستوك. هذا ديال هذاك الاخر اللي ها هو زدتو 1 2 3 4 5 6 7 8. هادو البنات ديال 200 ورقه جو كخوا ولا 100 ورقه 200 ورقه. طالبين لهم ديال 200 ورقه، ها هما خديتهم هكذا. ها هما اللوحات خديتهم لهم بحال راني كناخذ بحال باش ما نطيحش في داك المشكل. لاكوم خديت لهم. بالنسبه للبنات كي قلت لكم ملونات وداكشي كناخذ فابر كاستيل. بالنسبه للادوات والمنجره البركار وداكشي كناخذ مابيد سي لا ميور ديال فرنسا. هذه سي اون مارك فرانسيز. الوغ مابيد ما عندكم ما تقولوا فيها، ما عندكم ما تعيبوا فيها، زوينه بزاف البنات، غير نادير اللي قالوا بعدا. الوغ هي اللي كنستعمل لولادي. ها هو دفتر اخر عاوتاني ستوك، ها نتوما شاهدوا. والاغلفه كي قلت لكم درت ديك الطريقه انني عزلت الاغلفه الصغار جمعتهم كاملين. دابا غادي تجيني سهله، غادي نحط ديك الورقه اللي عطاوني المدرسه. انا غنوريكم الطريقه غير باش تعرفوا. غندوزها بالزربه مع الموسيقى باش لا فيديو ما تجيش طويله. غناخذ ورقه دفتر فلان 50 ورقه رمادي ديال هذا، غنشدو غنغلفو، غادي نلصق لي تيكات، غنكتب سميت ولدي وغنحطو. وكنحط الشكارات حدايا، كنصاوب ونحطها شكرت مهدي شكرت معاذ. هكا كنربح الوقت وكيجيني بلو براتيك على ديك الروينه كامله. ها نتوما دفتر اخر راني خديت ليهم هذوك الصغار بزاف حيت كيحتاجوهم. كاينه هذا دفتر ديال 24 ورقه طالبينو لولدي الصغير. بابي كونسون كنديرو انايا ماشي هما، حيت كنرسم كيعجبني نرسم انايا. انا حتى هادشي راه كنشريه حتى ليا انايا، والله الا كنشريه ليا كنستعملو. هذا ترونسبارون ياك معاذ. هذا دفتر اخر شتي مهدي شحال خدينا جوج. كنت ماما غير كنت يعني كتميتو. جيب ليا هذيك الورقه ديال المرجان نشوف. هذا من باقي عاقل راه هي كاينه. ها انت هذا اللي من هاد الجهه داك فين كتجر ليا مريم داك الاحمر هي تماك. ماما هذا باقي عاقل على كي يطول لنا في التمرين وداك الشيء. عرفت. باقي خاصني هادو الاوراق مزدوجه ما غتلقاوهمش البنات في مرجان، غتلقاو غير البيضين ما غتلقاوش الالوان الاخرى. انا نشوف بنشوف هادو شحال الثمن ديالهم. فين هي لا فورنيتور؟ ها هو كاي
حيت الا كانوا بثمن غالي غادي نمشي نبدلهم، ما نكذبش عليكم. لا فورنيتور واش هي اللي بدينا بها جو كخوا؟ يمكن والله اللي بدي بها. اللي بدينا بها هاي دايره لالا هيدا بروموسيون. دونك 15 درهم البنات. دونك بجوجهم ب 30 درهم. ما عرفتش تنتشاور مع راجلي شنو غادي يدير، واش غادي نخليوهم 30 درهم ماشي شي حاجه جو انايا هو اكثر من كيشري راحته بالفلوس. ف هادي راه ماشي ديال الادوات لا تخلعوا، هذه فيها كل شيء، فيها المونه التقديه اللي تقديت وفيها الادوات. المهم خلصت في كل شيء، واحد البركه خلاليه تماك. هادو وحدين اخرين بركه كثيره. هادو غادي نخليهم هنايا. هادو الاغلفه ليتيكيت البنات كناخذ هاد الشكل، هذا هو اللي كناخذ. هادوك الكتوبه غادي نخليهم دو اون فان كونط، ما غاديش نحيدهم، ثمنهم ماشي شي حاجه غالي، حيت كاينين شي وحدين هادوك الاخرين راني واخداهم بشي 36 درهم، فهمتوا؟ دونك وهذاك الكبير تاع 300 ورقه واخداه ب 45 درهم. داكشي علاش انايا شفت الثمن البنات. هادو هما اللي كنستعمل لوليداتي، باقي غنشري دوك الصغيورين باش نديرهم على الادوات باش ما يتوضروش ليهم. بالنسبه للمنجارات هما خديت مابيد، ها هما الساقه هادي راه تقول كياكلوها ماشي ها هما جوج خديت ليهم. كياخذوا هذا ولدي خوك الكبير، ولدي الكبير. بالنسبه للبركارتا هو خديت مابيد، هذا محتاجو هي ولدي الكبير ماشي الصغير. هادو لي زيتيكيت وحدين اخرين. هادو لي كايد تكست، ها هما راه كاينين في مرجان. لي كايد تكست اللي ما عارفهمش البنات راه هما اللي دايرين بحال ما هكا. دابا راه عرفتي هاد الضو ديالاش راني شريت الرينغ لايت بيركوريه، وليت غدا وكنكون بروفيسيونيل في اليوتيوب، لان الناس تيبغيو لا كاليتي زوينه باش ما يعذبوش ريوسهم. هادو لي دوبل في باش ما يعذبوش ريوسهم يشوفوا داكشي مزيان، فمشيت شريته اليوم هذا البلانكو غنعطي واحد لولدي وجوج غادي يتخباو، ولدي الصغير ما كنعطيش ليه. هذا كارني، لي كارني البنات راهم غاليين في مرجان، ما تشريوهمش يرحمك الله. قلت لكم البنات لي كارني ما تشريوهمش من مرجان، راه واصلين حتى من نقولوا من 36 درهم للفوق، وكارني صغير ب 36 وبزاف والله الا بزاف عيب وعار. بالنسبه لولدي خديت ليه هادو اون بلاستيك، ها بلاستيك داكشي اللي كنتي باغي. بلاستيك لا ماشي بلاستيك بصح لا ولي قيس لا ماتيار ماشي بلاستيك. المهم ولدي غادي يحتاج هادو هاد العام، مشى حلو، فهادو هما اللي خديت ليه. وولدي الاخر خديت ليه اون سامبل غاغل اون بلاستيك باش ما تهرسش ليه وتخشى ليه فاسيلمون في لاطروس. هذه ديالي انا كنصوب بها الاعمال اليدويه. بالنسبه لي تروس خديت لهم هادو، ها هما ماشي انا اللي اختاريتهم، اختارهم لهم باباهم، فيهم جوج ديال الجوايه وهذا وكبارين يقدروا يخشوا فيهم الالوان وكلشي. انا واحد ولدي راه كيمشي يحيد كلشي باش يخشيه في لاطروس. هاك حطهم تما كمواعد. جو كخوا كملنا كلشي. هادو لي دوبل فوي باقي غادي خصني ناخذ دوبل فوي غوز ودوبل فوي جون. هادو غادي نديرهم لك في لاطروس. انا ديال لاطروس ديالي. يلا البنات دابا غادي نمشي هادشي غادي نصاوبو قدامكم، خليكم معايا.
دابا البنات غادي ندوزو نغلف معكم هادو ديال لي مانيوال كي قلت لكم داك النهارات، حيت ما كنتش دايره لهم لا كوموند عاد جاو اليوم، فعازله لي مانيوال هنا ديال ولدي الكبير وهنايا ديال ولدي الصغير. هنا كاينين ديال ولدي الصغير، ها هما شوفوا كي دايرين. هذا ديال الفرونسي، هذا حتى هو ديال الفرونسي، وهذا حتى هو ديال الفرونسي. هذا ديال المات، كنت كيقراو المات بالفرنسيه. هانتوما. وهذا ديال السيونس ديال ولدي تا هو اللي في الثاني تيقراو النشاط العلمي بالفرنسيه. دونك غادي نغلفهم. سمحوا لي نسكت بنتي ونرجع معكم. هنايا كاينين ديال ولدي الكبير، عنده هذا، غتسمعوا صداع بنتي ولكن سمحوا لي ما عندي ما ندير. مريومة. وهذا وهذا نوفيل جينيراسيون، هذا تا هو ديال. وهذا غتدي اختي دابا البيت، هاد جلسي وياه وصافي. دابا غادي نوريكم انا الطريقه باش كنغلف. نتمنى انكم فهمتوا الطريقه باش غلفت الدفاطر وكيفاش درت انني سهلت عليا المساله ديال شراء دفاطر. دونك هذا هو الغلاف، كندير بحال ما هكا، كنحيدو. هانتوما ها كنحيد هاد ليتيكات اللي كتكون هنايا كونسا. صراحه الله هادشي راه خديته من عند ماما. انا ماما فاش كنت صغيره هي اللي كانت كدير معايا هادشي، وكنت كنرد البال لشي حوايج كانت كديرهم ومشيت على داك النهج. خديت هادو اللي شويه غلاض، كنشد بحال ما هكا، كنشد الكتاب هكا وكنعبر، نخلي غير شويه هنايا، كنعبر بحال ما هكا، كنخلي القياس اللي غادي نثني. هانتوما كنخلي القياس اللي غادي نثني وكنقطع من هنا كلشي بناتي. كنت كنجلس انا مع ماما وكنعاونها او ميم طون هكا باش تعلمت. وغادي نقطع على هذاك الخط كومسا. سي تري فاسيل، غير خصكم تعاودوها وتعاودوها. هانتوما شفتوا قطعت دابا غير هاد الطريف هذا. نتمنى انكم تكونوا كتشوفوا بلاتي نهبط هذا شويه هكا. دابا كيبان لكم هكا. غادي نشد عاوتاني، غنخلي نفس العبار هكا ياكم، وغادي نزيد شويه هذا الفوق كونسا، وغنقطع هاد القنيتات هادو غنقطعهم هكا باش منين تني من الداخل ما يجينيش مزير. هانت بحال دابا هذا غادي نقطعو بحال ما هكا. شفتوا كيجي بحال مثلث. شو كي تيجي. هانتوما هاي دابا قطعت هاد البلاصه اللي هنا هكا. فاش كنتني هكذا كنقطع هكا، كنحط الكتاب هكا، كنسرحو مزيان كامسه باش تسهل عليا المساله. هاد الحوايج راه انا اللي كنديرهم لولادي كل عام. وكنحط شي حاجه هنايا كندير بحال ما هكا. دابا راه ولدي هنا حدايا تيعاونني ياك معاذ. عرفتوا هاد الفرحه ديال المدرسه النهار الاول الكتوبه، كنخلي بحال ما هكا كندير بلاتي باش يجيني داكشي بلا مقاد.
بور فاسيليتي المساله غادي ماما بلاتي يا ولدي صبر، نحيد غير هادي باش الناس ما نقاطعهمش يفهموا كيفاش كندير انايا. هكا هانتوما غادي نعاون بواحد الدفتر اللي يجي ليا هكا يحبس ليا، وكنحط سكوتش هنا في القنت وكنعاود نحطها هنايا في الوسط كامصه. هانتوما شفتوا، ها شفتوا كيجي بحال هكا. الوغ وهنايا عاوتاني لوطخ كوتي اللي ديجا مقطعين، هانتوما هكا اللي ديجا مقطعين غادي نحط بحال ما هكا. ديما عبروا بحال هكا باش تشوفوا واش مزير ولا ما مزيرش، فهمتوني؟ غادي نحط ندير بحال ما هكذا. التليفون يا مهدي الله يطيبك. وكنحط الكتاب بحال ما هكا باش كيخلي ليا مسرح. كاينين دوك اللي كيكون فيهم ديجا الصاق، مي جو تروف با كو سي براتيك. كنت درتهم داك العام لولادي ما نجحاتش ليا العمليه، داكشي علاش ما عاودتهمش. فو ميو انكم ديروا المساله بوحدكم. هانتوما شفتوا، ها شو كيفاش داير. دونك علاش كنلصق هاد البلاصه؟ باش الا جيت غنقطع هاد البلاصه اللي هنا ما يتزعزعش ليا العبار وتجيني معوجه. دونك كنعاود نقطع بحال ما هكا. هانتوما ها كنمشي حتى القنت نيشان اي جو ريفي لا ميم شوز اللي درت في الاول. غنجيو لهاد البلاصه، هانتوما ها غنجيو لهاد البلاصه بحال ما هكا، كنعاود نقيس بحال ما هكا. كيجيني العبار هو هذاك ما مزير ما والو. كنعاود نحط الدفتر اي كندير الصاق ديالي تو فاسيلمون. غير خاصكم ما تبقاو تعبروا مزيان ويكون حداكم شي كتاب اللي هو غيشد لكم العبار بالمزيان. هانتوما ها هي لا بارتي الاولى تدارت. نمشيو لوطخ كوتي اي اون فا فير لا ميم شوز. غنعاود نحط هذا هكا صافي. شديت العبار. ديما بداو تكيو بحال هكا باش ماشي حتى تلصقوا ويجيكم مزير، حيت الا جاكم مزير كيولي الكتاب كيخسر و كيتزير دوك الوراق ديالو كيوليو خايبين. الكرتونه ديال الفوقانيه دغيا كيضيع. اي اوب صافي سي تري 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 فاسيل. غنعاود نجي دابا نوريكم هنايا. دونك هاد البلاصه اللي شاط لينا هنايا كل واحد كيدير ليها. كاين اللي كيخليها مربعه، انا كنديرها مثلثه باش يجي المنظر زوين وتيجيو الكتوبه نقيقين. هانتوما شفتوا كنديرها انا. ابخي غادي نوريكم بالقريب. هانتوما شفتوا اي لا ميم شوز في لوطر كوتي. غندير بحال ما هكا وغنخليها مثلثه هكا. ديما يكون ان بتي كايي ولا ان ليفر اللي غي. هانتوما الامهات المقبلات على هذا الشيء تعلموا، لان الام الا ما دارتش هذا الشيء مع ولادها الوليدات مساكن تيفرحوا بهاد اللحظات. الحمد لله.
كوم سا. فوالا هانتوما شفتوا، شوف ها هو الكتاب مغلف مقاد، هانتوما شوفوا. سي بون، غيبقى ليا غير لي زيتيكات تقاداو ليا في الدفاتر. دابا تنمشي نشريهم وغادي نمشيو نفس الطريقه، غنمشي غنديرها للدفاتر الاخرين. يلا خليكم معايا.